حبايبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة بقى هنعمل فطار يوم الجمعة. معانا كده كوباية ونص دقيق، ومعايا نطرة ملح صغيرة جدا. هنعمل مخروطة. المخروطة دي الصعايدة هما اللي بيعملوها، ما بتاخدش وقت خالص زي ما انتوا شايفين. يا دوبك بس كوبايتين الدقيق او كوباية دقيق، المقدار اللي انتوا عايزينه. ومش هتاخد المية دي كلها، يعني هتاخد كمان بق او ما تاخدش، وخلاص على كده. العجينة بتكون سميكة شوية، وهنعجنها كويس جدا جدا. وبعد ما تتعجن، بس اهم حاجة العجينة ما تكونش طرية، تكون العجينة زي ما انتوا شايفين كده، تكون تخينة شوية. هنقطع دي بقى ممكن 3 كور، كورتين، 4، زي ما هتطلع. ونفس الكرة زي ما انتوا شايفين كده، الكرة تكون كبيرة يعني زي الرقاق بالظبط. يعني دي نعتبرها عجينة الرقاق، لان عجينة الرقاق ملح ودقيق وبس. هنقطع كده قطعة 4 كور، هننشبهم بقى. بس اهم حاجة بقى عشان تطلع جميلة معاكي، اهم حاجة الدقيق. لازم الدقيق يكون كتير فيها علشان ما تلزقش، وعلشان كمان يما نقطعها. انا النشابة دي مش هعرف كده اعمل بيها، اجيب النشابة بقى البلدي بتاعتي عشان اعرف انشب بيها، لان دي مش عارفة. جبت كده النشابة دي، بتفرق جميل جدا، وبصراحة انا برتاح لها في كل حاجة. فردنا كده العجينة الفطيرة بتاعتنا، وخليناها مش خفيفة قوي ومش تقيلة قوي، ونملاها دي زي ما شفنا كده. وهنبتدي نبرم ونشد كده. هنبرمها كده وهنركنها، او اقول لكم هقطعها معاكم. بصوا ايه التقطيع بتاعها، لازم يبقى سميك، ما يكونش رفيع خالص علشان ما تتعجنش معانا. عايزه اقول لكم دي اكله شتويه جميله جدا. انا هنا بقى معايا كيلو لبن، وقبل كيلو اللبن كنت حاطه نص مج ميه. عايزين تعملوها بلبن كله ماشي. كملنا كده التقطيع بتاعنا، وتعالوا بقى كده حاطين اللبن مع ما اللبن كمان يغلي بتاعنا. على فكرة هي سهلة وبسيطة قوي قوي قوي، وما بتاخدش وقت، يعني كل الموضوع كله ما بيكملش ال5 دقايق. انا كده رشيت عليها يعني معلقتين 3 دقيق، وهقلبهم بقى كده في الدقيق. بصوا لازم تتفك كلها، ونفضل نقلب فيها كده لغاية يما العجينة بتاعتنا كلها تبقى طويلة كده وتتفك، علشان يما نحطها في اللبن ما تتقطعش مننا. قلبوا كده، قلبوا قلبوا لغاية يما كل العجينة تلاقوها كلها اتفكت معاكم. بعد ما نقلب العجينة كده ونحاول ان احنا نفكها ونبدرها، نخليها مبدورة. وده اهم حاجة برضو علشان تطلع ناجحة معاكم. على فكرة الأكلة دي صعيدية، الصعيد اللي بيعملوها، ووالدتي ألف رحمة ونور عليها عودتنا عليها، وجميلة وكلنا بنحبها، وحببت جوزي كمان وعيالي فيها وبيطلبوها مني. النهاردة بقى قررت ان انا اعملها لهم كده فطار يوم الجمعة، خفيفة وجميلة ومغذية، وكمان في الوقت البرد دوت بتدفي وبتبقى جميلة. تعالوا بقى نشوف اللبن بتاعنا. اللبن اهوت، كمان هنحط بقى معلقة زبدة، معلقة سمنة بلدي. دي كوباية الا ربع سكر، عايزين تحطوا نص كوباية سكر تمام، عايزين تحطوا ربع كوباية سكر تمام، كوباية كاملة تمام. بس انا شايفة ان الكوباية الا ربع ديت بتبقى حلوة. اللي ما بيحبش مسكر يحط نص كوباية سكر، لاني بقى هنحليها بعد كده، بعد ما نغرفها بالعسل النحل الابيض او بالعسل الاسود اللي انتوا عايزينه هتحطوه عليها كده. بقى اللبن بتاعنا، بصوا بقى، عندكم حتة زبدة حطوها، عندكم حتة سمنة بلدي حطوها، بس سمنة متخلطة او سمنة صناعي في الاكلة دي ما تنفعش نهائي. لا زبدة لا سمنة، لا ما عندكوش ما تحطوش. هو مش شرط ان احنا نحط، بس انا بعملها زي ما والدتي كانت بتعملها، كانت تحط لنا حتة زبدة، وايام الزبدة ما كانت كيلو ب20 جنيه. حطينا كده معلقة الزبدة بتاعتنا وغليت زي ما انتوا شايفين. هنبتدي بقى كده نحط المخروطة بتاعتنا، واحنا وبنحطها لازم نفردها كده، ما نحطهاش على بعضيها
علشان ما تبقاش كتلة واحدة، علشان طبعا ده عجين ما ينفعش ان احنا نحطها فوق بعض. هنقلب بايه؟ هنقلب بالنشابة اللي احنا نشبنا بيها. طبعا النشابة نظيفة واحنا متأكدين من نظافتها، لان انا كل ما بخلص بتتغسل وبتتشال. هنقلب كده بالنشابة، لان النشابة ليه؟ لان النشابة رفيعة وبتساعد ان العجينة بتاعتنا ما تكمرش مع بعض وتبقى كتلة واحدة. قلبنا كده. وعلى فكرة ممكن تعملوا بالمعلقة السيليكون، بس مش هتبقى بالطريقة ديت. ممكن تعمل معاكم انسب حاجة ان الشابة زي ما انتوا شايفين كده. لازم ان احنا نقلب بيها لمدة 5 دقايق، مش اكتر من كده، او 4 دقايق. العجينة هتبقى ما استوتش، لا استوت وهتبقى زي الفل. بصوا بقى بتبقى بالطعامة والجمال دوت. عايزة اقول لكم طلعوا كمية محترمة، يعني انا غرفت 5 اطباق او 6 اطباق، وكمان فضل في الحلة كمان، لان هي فعلا بترمي كتير جدا. عندك بقى عسل ابيض زي ما انتوا شايفين كده، حطه. بس انا بصراحة عن نفسي انا ما بحبهاش ولا بالعسل الاسود ولا بالعسل الابيض، انا بحب اكلها كده. بس دي بتبقى اذواق. وكمان عندي ابني بيحب عليها كمان لبن بودرة، سكر بودرة. لكن لا، بس على فكرة برضو بتبقى طعمة جدا جدا بالعسل، بس انا بحبها ان هي تبقى من غير عسل. ده بقى كان فطار يوم الجمعة بتاعنا، سهل وبسيط وجميل وبيدفي ورائع. اتمنى يكون الفيديو بتاعي النهاردة عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.